تركيا ستظل تحارب الخونة أينما كانوا وأينما ذهبوا. تركيا دولة قوية بأبنائها، ولن ترضى أن يؤسس الأكراد الانفصاليون دولتهم على الأراضي التركية. شاهدنا مؤخرا عناصر من الإرهابيين الأكراد عندما ذهبوا إلى الجزائر التي كنا نعتبرها دولة صديقة، الجزائر التي كنا نطعمها ونحميها، الجزائر التي كانت في زمن ليس ببعيد سنجقا تحت حماية السلطان العثماني، وها هي اليوم تستقبل عصابة إرهابية من الأكراد فوق أراضيها. لذا سأقول لكم اليوم فقط أحسست أن الدولة العثمانية أخطأت. نعم، أخطأت عندما باعت سنجق الجزائر لفرنسا. ولتعلم أنه لولا أجدادنا الأتراك ولولا القائد بربروس العظيم لبقي سكان الجزائر عبيدا لدى إسبانيا كما وجدهم بربروس العظيم.